السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو بتاعنا النهاردة هنعمل فيه صوص البشاميل اللي احنا بنستخدمه في عمل صينية المكرونة بالبشاميل، وبطريقة سهلة ومبسطة ومكونات بسيطة موجودة في أي بيت، بطريقة سهلة بدون أي افتكاسات. بس تابع معايا الفيديو للنهاية وانت هتعملي أحلى صوص بشاميل هتشوفيه معايا. بس قبل ما نبدأ مع بعض الفيديو، لو أول مرة تمر على قناتي، أنا اسمي رشا ودي قناتي. يا ريت ما تنساش تدعمني بالاشتراك في القناة ولايك وشير ونفعل الجرس على الكل، ودعوة حلوة من القلب لو عجبكم الفيديو، وإن شاء الله الفيديو هيعجبكم. استوي. هنا بقى هنجهز مع بعض البشاميل. أنا هنا نزلت معلقتين سمنة كبار، وبعدين لما تتقدح كويس او تغلي بالمعنى زي ما انتم شايفينها كده. بصوا انا هنا نزلت عليها برشه دقيق بسيطه، لو رغت معانا يبقى كده السمنه تمام بتتفاعل معايا. وبعدين نزلت بحوالي ربع دقيق الا معلقه كبيره. مع الاستمرار في التقليب زي ما انتم شايفين كده، اوعي تسيبيه يتحرق منك. هنفضل نقلب لحد ما ريحه الدقيق تطلع من السمنه. شايفين انا مش ببطل تقليب نهائي بالمضرب اليدوي في كل الاتجاهات، يمين شمال. اوعي تتحرق منك. استمري في التقليب زي ما انت شايفه كده، يمين شمال، لحد ما تتاكدي انها تمام ومبقاش فيه ريحه دقيق. انا هنا كان معايا لتر لبن، نزلت بشويه صغيرين مع الاستمرار في التقليب، وبعدين كملت في اللبن، وبعدين مع التقليب السريع عشان ما تكلكعش معاكي. وهوريكي النتيجه دلوقتي. بقلب تقليب سريع سريع يمين شمال. شايفين بقت عامله زي الزبده في ايدك. ان شاء الله لا قوه الا بالله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. استمرار في التقليب، اوعي تتعبي، لازم تفضلي تستمري في التقليب عشان ما تكلكعش معاكي. شايفين القوام بتاعها؟ روعه، قوام عامل زي الكريمه. انا هوريها لك دلوقتي بالمغرفه عشان تتاكدي. ولو احتاجت معاكي لبن زياده وما عندكيش لبن، ممكن تضيفي ميه، وكمان ممكن تضيفي لو عندك شوربه خفيفه ممكن تضيفي شوربه لو عايزه تخففي القوام بتاعها. بس هنا القوام بتاعها معايا كان مظبوط وزي الفل، ما شاء الله ولا قوه الا بالله. شايفين الجمال؟ مفيش سنه كلكعه، ولونها تحفه. هستمر برضو في التقليب، انا بس اوريكم القوام. هستمر في التقليب لحد ما تطلع فقاقيع من الاطراف كده، تاكدي ان البشاميل بقت جاهزه معاكي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. هنا نزلت بمعلقه فلفل اسمر، لو عندك فلفل ابيض عادي، بس انا المتاح عندي نزلت بيه. وهنا مكعب مرق الدجاج فركته ونزلته على البشاميل مع التقليب برضو السريع. تستغربوش الفلفل الاسمر يا جماعه، عادي خالص، خليها بالبركه كده. عندك فلفل اسمر، عندك فلفل ابيض، بس انا بحب الفلفل الاسمر عامه. مع التقليب السريع هعرفك ليه بنحط الفلفل الاسمر. تابعي بس معايا الفيديو للنهايه وانت تعرفي كل حاجه بحطها ليه. وهنا نزلت بمعلقه ملح طبعا عشان البشاميل يبقى طعمها جميل معانا، ما تبقاش دلعه. خدي بالك ما تحطيش ملح كتير عشان ما تبقاش حادقه. خدي بالك ان انت حاطه ملح في اللحمه المفرومه. مع الاستمرار في التقليب برضو يا جماعه. وهنا خلاص طلعت الفقاقيع معانا، يعني كده استوت تمام. وبعد ما بردت خالص نزلت باتنين بيضه وقلبت على السريع برضو. طبعا استنيت لما تبرد عشان البيض ما يتفاعلش معاها مع السخونيه ويستوي. لا احنا عايزينها تبرد كده براحتها، توصل لدرجه الدفيان، وبعدين نضيف البيض ونقلبهم. عرفتوا ليه انا حطيت الفلفل الاسمر في الاول؟ عشان البيض اللي انا هحطه في الاخر عشان الزفره. وادي النتيجه النهائيه، بسم الله ما شاء الله، قوام كريمي. يا ريت ما تنسوش تدعموني بالاشتراك في القناه ولايك وشير ومفعل الجرس على الكل.